السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده، ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله نشارك معكم واحد الطريقه ديال صباغه الشعر باللون الاشقر الفاتح او البني الغامق بمواد جد طبيعيه وطريقه سهله وكتعطي نتيجه زوينه وفعاله. في هذه الوصفه غادي نحتاج ملعقه من النسكافيه، جوج بيضات، نحتاج غير الصفر ديال البيض، وغادي نحتاج هذا الماء الاكسجيني النمره 9، وغادي نحتاج الغبره ديال الاكسجين هذه كيف كتلاحظوا معايا. الا كان شعرك طويل غادي ديري هاد الغبره كامله والماء الاكسجيني تا هو قرعه كامله، وغادي ديري جوج بيضات صفر ديالهم مع معلقه كبيره ديال النسكافيه. كان شعرك قصير غادي ديري النص ديال هاد الوصفه، يعني غير صفر بيضه واحده والنص ديال هاد الماء اكسجيني والغبره النص ومعلقه صغيره ديال نسكافيه على حسب الشعر ديالك واش طويل ولا قصير. ندوزو الطريقه. اول حاجه غادي نخلط جوج صفار ديال البيض، خليكم معايا. غادي نحاول نعزل غير صفرة البيض نعزل غير الصفر ديال البيضه بوحدو. كيف كتلاحظوا معايا عزلت غير صفرة البيض بوحدو، جوج ديال صفارة البيض، غنضيف عليه معلقه ديال النسكافيه، غنضيف عليه هذا الماء الاكسجيني، غنضيف تدريجيا نخلط هاد المكونات مزيان حتى تتفاعل مع بعضياتها وديك النسكافيه تذوب. ملي كنحصل على هذا الخليط بحال هكا النسكافيه دابت مزيان، كنضيف هذه الغبره ديال الاكسجين راه معروفه، وكنخلط مزيان المكونات. الا بغيتو يجي بني كديروا غير النص ديال هذا الماء اكسجين ومعلقه ديال النسكافيه كبيره. بغيتو يجيو مفتوح اللون الاشقر فاتح
اديرو قرعه كامله. غنبدا نزيد تدريجي باش يجي اللون مفتوح. صافي، وغادي نستمر، غادي نخلط مزيان، وغادي نبدا في صباغه الشعر. من بعد ما خلطت الخليط وحصلت على هذا، من بعد ما خلطت الخليط صافي غادي نبدا نصبغ في الشعر ديالي بهذه الطريقه. انا نصبغها لي غاسين حيت ديجا صبغته باقي شاد ليا شويه، غادي نصبغ غير الجذور. هاد الوصفه مفيده للشعر وكتغذي الشعر، وفي نفس الوقت كتحصلي على واحد اللون مفتوح وزوين. وغادي نستمر بهذه الطريقه، نصبغ كاع الجذور اللي عندها شعره كامل كحل نصبغو كامل. انا عندي غير الجذور هما اللي غادي نصبغهم، غير لي غاسين فقط. وغادي نستمر بهذه الطريقه حتى نكمل الشعر ديالي كامل. وغادي ندير ليه واحد البلاستيك باش يشد ليا اللون مزيان، وغادي نخليها تقريبا ساعه صافي. وغادي نغسل الشعر ديالي. خليكم معايا باش نوريكم النتيجه كيفاش غادي يخرج.
هذه هي المشطه البنات، شوفوا كيف دايره، كتخرج الشعر مزيان بحال مصايبه بالشوشوار وما كطيح لا الشعر لا والو، خطيره بزاف. انا نشعلها ونبدا نصايب في شعري. انا دايراها على درجه الحراره، هي كتاخد درجه الحراره كتوقف في 180 حتى توصل 180. ملي كتوصل 180 كتسخن مزيان. هذه كتنفعني مزيان الا كنت مزروبه، كنت باغا نخرج، احسن ليا ما نمشي للصالون ونبقى نضيع في الوقت. صافي كندوش كنغسل شعري كنبدا نمشط بها عادي بحال كنمشط شعري عادي، كيخرج مزيان بحال مصايب، بحال دايره لي بروشينغ. هانتوما البنات شوفوا من بعد ما غسلته شو الوصفه عطات نتيجه زوينه الحمد لله، ومكونات طبيعيه. الصباغه وما يخرجش ليا هذا اللون. شوف كامل خرج مزيان بني فاتح، مكونات جد. هانتوما بديت كنمشط شعري دابا بهذه الطريقه كنمشط. وسهله الاستعمال. غادي نستمر بهذه الطريقه سنكمل شعري كامل. شوفوا اللون من يتصايب خرج مزيان. هانتوما من بعد ما صايبته كامل غادي نعاودو من الاول باش يخرج مزيان مصايب. هانتوما هانتوما البنات النتيجه صايب مزيان. شوف نتمنى تكونوا استفدتوا اكثر، واللي عجبو الفيديو ما ينساش يدير لايك، واللي اول مره كيتابعني ما تنساوش الاشتراك بالضغط على الزر الاحمر وتفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد.